السلام عليكم. معكم حسن الورضي ريسبونسابل دي بروجي انفتاح وسام دو بي ام ماروك. لا فيديو الاول كنا شفنا فيه اشنو هو مشروع انفتاح، شنو هما الاهداف ديالو، شنو هما الناس اللي يقدروا يستافدوا منه. في هاد لا فيديو هادي غادي نشوفوا لا بريزونطاسيون ديال لي باك انفتاح. للتذكير فين عندنا 4 ديال لي باك في هذا البرنامج انفتاح. عندنا 4 ديال لي باك، كل باك كيتكون من ان برودوي يعني ان اورديناتور بورطابل ولا ان تابلت زائد اون كونيكسيون ديال الانترنت لمده سنه كامله، وكذلك ان باك دو لوجيسيال ليبر. بالنسبه لي باك اللي عندنا 4 ديال لي باك كما قلنا. عندنا باك لابتوب بروفيسيونيل، باك لابتوب بيرسونيل، باك تابلت جولد وباك تابلت سيلفر. بالنسبه نبداو بلا بريزونطاسيون ديال لو باك لابتوب بروفيسيونيل. لا كيتكون من هاد لورديناتور بورطابل توشيبا. بالنسبه لي كاركتيرستيك تكنيك ديال هاد لورديناتور بورطابل اللي فيه ان بروسيسور انتل كور اي 3 كما كتشوفوا هنايا، فيه اون رام دو 4 جيجا اوكتي، اون كاباسيتي دو ستوكاج ديال 500 جيجا. بالنسبه لا تكنولوجي دو l'écran LED 15.6 بوس. بالنسبه لي بور بيان سور عندنا لي بور يو اس بي، عندنا لو بور اتش دي ام اي، عندنا لي بور يو اس بي، عندنا ان بور يو اس بي 3.1، عندنا ثاني لو بور ديال ار جي 45. دونك هذا بالنسبه لو باك لابتوب بروفيسيونيل. Le prix dielo avec une connexion 3G مدة سنة و un pack de logiciel libre qui prend 4000 dirhams. بالنسبة le pack laptop personnel. بالنسبة le pack laptop personnel عندنا كيتكون من هاد لو ديل لي كاركتيرستيك تكنيك ديالو تقريبا كيشبهوا لو لابتوب بروفيسيونيل. فيه حتى هو كور انتل كور اي 3، une RAM de 4 gigaoctets, une capacité de stockage de 500 gigas, 15.6 pouces l'écran, une technologie LED. Ça voit la même chose. Les ports les ports USB, l'HDMI, Ethernet, RJ45. Donc, le prix de le pack laptop personnel, il زائد 3G, زائد un modem 3G لمدة سنة و un pack de logiciel libre qui prend 3900 أي 3900 درهم. كملنا لا بريزونطاسيون ديال لي برودوي ديال لي لابتوب. غادي نشوفوا دابا لا بريزونطاسيون ديال لي باك تابلت جولد اي تابلت سيلفر. بالنسبه للباك تابلت جولد كيتكون هاد لا تابلت اكسنت تي بي 10 اللي راها معروفه في السوق. فوالا تشوفوا هنايا. دونك كتشوفوا لو كلافي لاصق في لا بوشيت ديالها. دونك ليبرمون كتحيدها هكذا tu travailles avec. Voilà. تردها فاسيلمون. بالنسبه لي كاركتيرستيك تكنيك ديال هاد لو برودوي، هو عنده 2 جيجا في لا رام، عنده في الديسك دور لا كاباسيتي دو ستوكاج 32 جيجا، عنده لو بروس انتل dual core.
dual core. بالنسبة في لي بور عندنا لو بور ميكرو HDMI، عندنا لو بور USB 3.1. دونك الميزة اللي كاينة في هاد لا طابليت هي لوتونومي دو لا باتري. لوتونومي دو لا باتري كتقدر توصلنا حتى ل 12 ساعة. دونك tu peux travailler tranquillement، تمشي تخرج يعني بلا ما تاخد طون شارجور، تمشي تخرج تخدم بها أليز. بالنسبة لو بري ديال هاد لا طابليت، بيان سور ديما كنذكروا بها ان زائد une connexion en modem 3G، زائد un pack logiciel pack logiciel libre اللي فيه des logiciels de facturation، des logiciels de gestion، في كتبقى 3190 3190 درهم. وصلنا لا بريزونطاسيون ديال لو ديرني باك ديالنا واللي كتكون مع هاد لا طابليت. كذلك هي اون طابليت اكسنت. للتذكير في اكسنت شي مارك ماروكان. دونك هنايا هذا بالنسبه لي كاركتيرستيك تكنيك ديالها. سي اون طابليت اللي فيها لو كواد كور، فيها 1 جيجا دو رام، فيها 16 جيجا اوكتي. لو نون ديالها سي لا نوماد 10 اكسنت نوماد 10. بيان سور واي في بالنسبه لي كونيكتيفيتي واي في 3G بلوتوث. دونك بالنسبه لهاد لو باك ديال لا طابليت سيلفر كيبقى toujours avec une connexion 3G pendant une année ou un pack de logiciels libres qui prennent 2500 dirhams. Voilà, وصلنا لا فان ديال لا فيديو. ديما كنذكروا بهاد لي بري سو سون با لي بري بوبليك، ديما كاينه اون سوبفونسيون ديال لو بروغرام انفتاح لشاك برودوي اللي كتوصل حتى لا سوبفونسيون كتوصل حتى 2500 درهم. كنشكركم على الانتباه ديالكم. بيان سور للاستفاده ما عليكم انكم تتصلوا بنا في رقم الهاتف اللي يظهر في التالي ديال لا فيديو، ولا ديروا انسكريبسيون في لو سيت ويب اللي كذلك غادي يظهر حتى هو في التالي ديال لا فيديو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.